السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نبداو واحد التمرين مداخر ونشوفوا له ونخدموا له الكوريجي ديالو. الوغ التمرين غادي نحطو في لاباج فيسبوك. دونك عندنا قال لك سوا لو موديل دو ريغريسيون سامبل اللي هو غريك شنو داك صافي. الوغ قال لك عندنا y t كتساوي b زائد a x t زائد epsilon t avec t كتساوي من واحد حتى لربعة وثمانين. الوغ هنايا غادي نعرفو ان n كتساوي ربعة وثمانين. مزيان، وعطاونا قالك لا صوم اكس تي لا صوم y تي لا صوم اكس تي او كاري لا صوم y تي او كاري و لا صوم اكس تي y تي. السؤال الاول قالك اسيمي لي كوفيسيون a et b du modèle. الوغ كنعرفو على ان a كتساوي لا صوم ديال اكس تي y تي ناقص ان اكس بار y بار على لا صوم ديال اكس تي او كاري ناقص ان اكس بار او كاري. مزيان، ما علينا دابا الا غادي نعوضو. عندنا في لي دوني لا صوم اكس تي y تي اكس بار غادي نخرجوها هي avec x بار كتساوي واحد على n لا صوم x t. لا صوم x t عندنا هي 579.6، إذا واحد على n هي 84، واحد على 84 نضربها في لا صوم x t اللي هي 579.6. المهم إذا x بار خرجت لنا 6.9، y بار حتى هي نفسي واحد على n لا صوم y t كتساوي لنا واحد على n هي واحد على 84. لا صوم y t عندنا هي لا صوم 634.2 غادي تعطينا شحال 7.55. الوغ هي y بار وهي x بار. ما علينا نطبقوا القاعده. المهم هادشي كتعرفوا هاد لا صوم هادو عندنا n هي 84 x بار y بار تا هما عندنا لا صوم x t او كاري عندنا n x بار او كاري. هادشي كله عندنا. الوغ ما علينا الا نطبقوا القاعده ديالنا. غادي تخرج لنا شحال استمي غادي تخرج لنا نعم سيدي 1.28. بي استيمي شحال غتخرج لنا؟ بي قلنا هي y بار ناقص a اسيمي x بار. هي هذه اللي خرجناها، y بار هي هذه و x بار هي هذه تاع هذه. ما علينا نطبقوا القاعده. 7.55 ناقص a اسيمي خرجت لنا واحد 1.28 مضروبة في x بار اللي هي 6.9. مزيان. الوغ بي اسيما غادي تخرج لنا ناقص 1.28. الوغ الموديل غادي يرجع. هيا بي خرجنا و خرجنا. الوغ y تي كتساوي بي خرجت لنا شحال ناقص 1.28 زائد a اللي هي 1.28 x تي. مزيان، دابا قالك السؤال الثاني قالك trouver les statistiques suivantes SCT la somme des carrés total. خصنا نلقاو لا somme des carrés expliqués و لا somme des carrés résiduels. الوغ القاعده شنو كتقول لنا؟ ان لا صوم دي كاري توتال شنو كتساوي؟ هي لا صوم ديال y تي ناقص y بار او كاري. مزيان، الوغ غادي ندخلو لا صوم هي لا صوم ديال y تي او كاري ناقص لا صوم كتدخل على شي عدد كونستونط كترجع لنا n هذاك العدد. الوغ ناقص n y بار او كاري. لا صوم y تي او كاري عندنا في لو دوني
اللي هي شحال 4933.433.404 ناقص ان ان إيكغيك بار أو كاري. ان شحال عندنا؟ ان هي 84. ألوغ ان هي 84 مضروبة في إيكغيك بار. إيكغيك بار هي 7.55. 7.55 أو كاري. نديرو لهم بحال هكا، ندير بحال أو كاري. هادي المهم غادي تخرج لنا شحال؟ غادي تخرج لنا 145.194. ندوزو دابا نحسبو لا سوم دي كاري اكسبليكي. هذا لا سوم دي كاري توتال. لا سوم دي كاري اكسبليكي اش كيقولنا؟ هو لا سوم ديال إيكغيك شابو استيمي ناقص إيكغيك بار أس اثنان. إذا كتساوي لنا لا سوم إيكغيك استيمي هي كتساوي لنا هي بي استيمي زائد أ استيمي إكس تي. يعني إيكغيك استيمي هي بي استيمي أ استيمي إكس تي. مزيان. ألوغ هادي هي إيكغيك شابو ناقص إيكغيك بار أو كاري. مزيان. قلنا دابا نشوفو إيكغيك بار شنو كتساوي؟ نكملو هنايا نشوفو واقع شي بلايصة ولا مباقاش. إيكغيك قلنا كتساوي لا سوم ديال بي شابو زائد أ شابو إكس تي. إيكغيك بار شنو كتساوي لنا؟ إيكغيك بار كتساوي لنا هي إيكغيك بار إكس تي. إيكغيك بار هاهي واحد الإيكغيك بار هنايا، واحد الفورمولا هنايا. هادي نخرجو منها إيكغيك بار. شنو غتخرج لنا؟ إيكغيك بار شحال كتساوي؟ هي بي استيمي زائد أ استيمي إكس بار. نعوضوها هنايا في المعادلة ديالنا. ناقص إيكغيك بار قلنا كتساوي بي استيمي زائد أ استيمي إكس بار هي ناقص بي استيمي ناقص أ استيمي إكس بار. هاي هادشي ضيق ولكن تفهموه. نشوفو هنا عندنا واحد، هنا عندنا بي استيمي ناقص بي استيمي غادي تمشي، غتبقى لنا لا سوم ديال أ استيمي إكس تي ناقص أ استيمي إكس بار. غادي نعملو بأ استيمي لا سوم ديال أ استيمي عامل إكس تي ناقص إكس بار أو كاري. غنعملو بأ استيمي تقاطن هي هاديك لا سوم كتساوي هادي لا سوم أ استيمي ديال إكس تي. المهم غادي ندخلو لا سوم. شنو غادي ترجع لنا؟ هي أ استيمي أو كاري في لا سوم ديال إكس تي ناقص إكس بار أو كاري. ألوغ عندنا أ استيمي أو كاري في لا سوم ديال إكس تي أو كاري هادي كندخلوها ناقص إن إكس بار أو كاري. أ شابو أو كاري خرجنا أ شحال هي؟ هي 1.28. دابا غادي نطبقو 1.28 أو كاري في لا سوم ديال إكس تي أو كاري عندنا في الدوني هي 4083.24. 4083.24 ناقص إن اللي هي 84. هاهي 84 نعرف في 84 نضربو في إكس بار أو كاري. إكس بار اللي خرجناها قبيلة شحال؟ إكس بار 6.9 أو كاري كتساوي لنا. قلنا كنعرفو واحد القاعدة اللي كتقولنا لا سوم دي كاري توتال كتساوي لا سوم دي كاري اكسبليكي زائد لا سوم دي كاري ريزيدويال. دابا حنا ناقصانا هادي، شنو غنديرو؟ ساهلة،
لا سوم دي كاري ريزيديو شحال كتساوي؟ لا سوم دي كاري توتال ناقص لا سوم دي كاري اكسبليكي، اللي هي التوتال شحال خرج لنا التوتال 145 كسر على 194، 145 كسر على 195 ناقص لا سوم دي كاري اكسبليكي هي هذا 137.6. غندي ناقص هادي شحال خرجنا 7.6، وهكا نقدروا نكونوا خرجنا بهاد الطريقه نخرجوا لا سوم دي كاري اكسبليكي توتال والريزيدو. المهم دابا الفيديو ولا طويل ما قدرتش نزيد نكمل. هذه هي لابارتي الاولى من هاد ليكزيرسيس هادي، وان شاء الله غادي نلوح قريب لابارتي الثانيه اللي كانت التتمه ديال